السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا جميعا بالف خير. معكم محمود قناة رادارز. رجعت لكم اليوم بلعبة رافت. ان شاء الله حتكون سلسلة جديدة في القناة، هي ولعبة كول اوف ديوتي موبايل ولعبة مقهى محاكي الالعاب. ما حطول عليكم بالبداية مثل الفيديو السابق، فراح بلش فورا. نيو وورد، نسمي نفس الاسم. نورمال، هارد، ايزي. خليها ايزي مشان افهم الوضع. انا ما بعرف فيها شي لانه نجرب. ان شاء الله تكون لعبة حماس يعني، صراحة فيديوهاتها حلوة. طيب، مثل ما شايفين يا شباب بلشنا. وكيف بسحب؟ اوكي، بنفس بس اعطيني 4 شاف. هسا اشوف بس الحساسية تبع الماوس. اوكي هيك اضبط. فشل ذريع هذا اسمه. ايه، اوكي في قرش كمان. طب هيك متصل. ما بصل. طيب خلينا نجرب هيك. ما بصل. طيب هيك. لا حول ولا قوة الا بالله. اوكي واخيرا. طب اذا نزلت على المي بيأثر شي؟ اوكي بالاي بياخد. هيك قريبة هيك. اوكي طب نجرب هاد. ما بصل. طيب طبعا بالبداية بدنا بس نحط شي لحتى نقدر ناكل، نشوف شو وضع الأكل. نحط شي حتى نقدر ننام، وشي مشان نشرب مي. هي بداية. هون الفيديو 3 شغلات فقط. طيب بس ما يروح الصندوق. راح الصندوق. ما راح الصندوق. طيب هيك تمام. نشوف هاد شو هاد. بلاستيك. اوكي هاد نفس الشي كان بلاستيك بس غير شكل. الصناديق لأنها كبيرة عم بقدر أجيبها. طب رح أجمع عشان ما يكون طويل الفيديو، ورح أرجع شغل الفيديو. طيب يا شباب، هيك كنت جمعت هدول اللي قدرت عليهم. فسويت تخت لحساوي شغلات حتى للأكل. هنساوي هي تبع تصفية المي. رح نساوي صحن أو كاسة. رح نساوي سيمبل جريل. رح نساوي مشوى صغير، ورح نساوي شي نزرع فيه مبدئيا. رح يكون الفيديو بس هيك. طيب أول شي رح أحط التخت حتى أقدر نام. طب كيف نحط التخت؟ خليه بعيد عن القرش شوي. طيب رح نام.
مشان نقدر نصحى بيكون في ضوء. هيك تمام الوضع. بنحط تبع تصفية المي، نحطها هيك قريبة من هون، لا بأس. طيب رح نحط الجريل، نحطه جنبهم. ما بعرف إذا هيك مقلوب أساسا، يمكن بظن هيك لازم يكون. طيب حتى القرش ما يكسر لنا وراهن هحط هدول. ما عاد في خشب، مدري ما عاد في، ما في موارد. طيب هيك كون اشتغلنا نص الشغل تقريبا المبدئي. طيب هلا بدنا شوف، في خشب بس ما في بلاستيك. تمام خلونا نحط تبع الزراعة عشان نزرع. طيب فيني ازرع البطاطا؟ كيف نزرع؟ طيب تمام. البصل كمان بنزرع، تمام. طيب بس نحط هذا ثاني، خلينا نطلع أول شي. هيك تمام. خلي الأكل رقم 4. طيب خلينا نحط مي. مرة واحدة فيني أحط مي، ما فيني أحط أكثر من مرة. طيب شو هاي؟ أوكي خلينا نرجع نجمع شوية موارد. طبعا لساتني نوب بهاي، ما عم بعرف اشلك صح. ما بعرف إذا فينا نساوي صنارة. بس هون الأكل. أوكي فينا نساوي صنارة. بدنا 8. طيب بدنا نسوي 8. نرجع السنارة. وين كان؟ هون. اوكي تمام. نشوف مشان الأكل. أنا يمكن هون ما حطيت، لا والله حاطط. طب حطينا خشب، نرجع ناخد من هاي. لا مو هاي. كيف حطها؟ معقول لازم اخد هاي اول؟ كيف بظن يمكن هيك. صح لازم اخد هذيك الاول. طب قبل ما اروح على الصندوق، خلينا ناخد الصندوق، اهم شي الصندوق. اوكي تمام. شو كنا نسوي؟ نحط خشب مشان نصيد. لا ما تشيلها طبعا، لازم نشوف اذا فينا نصيد هيك. اوكي طلع لنا سمكة. شوف شو نوع السمكة. ما علقت اللعبة شكلها. اوكي طيب راح على الصندوق، خلينا نجرب جبال. شو الجزيرة؟ طبعا بظن انه فينا نروح على الجزر بس ما بعرف شلون لسه. ما بعرف شلون. خلينا نص ايه. تمام. هذا خلينا نسوي له رمح. بدنا 3 حبال. وين راحت الحبال؟ اوكي
طيب هذا خليه رقم 3، هذا خليه رقم 4. يعني نشوف السمكة كيف فينا نشويها. ما بظن يصل هذا لهنيك، ما بيصل. اوكي صار في موج. خلينا نشوف السمكة. اوه والله كبيرة السمكة. طب خلينا نشرب. طبعا بالبداية رح أكون بطيء، بس رح أحاول أتعود عليها. طيب هي أول مرة بوقع، ما أعرف شلون بطلع يا شباب. بس صارت سريعة كتير الأمواج. ولا هيك ما بمشي الحال. ما جبنا شي. طيب ظبطنا هدول الشغلات، خلينا بس إذا فينا نعمر. ما فينا نحطه. طيب ما فينا كمان لسه خلص. نجرب نجيب هدول. طب ماني عطشان بس جوعان. اوكي منيحة بتزيد. كويس والله. خلينا نرجع نشربها ولا نص خلاص نشرب. هيك تمام، صار معنا رمح، صار معنا كل شي. بدنا نشوف هذا الصندوق إذا بنقدر نجيبه. ما قدرنا. طيب نحول. طيب نحاول نحط قطعة هون بس. هسه بدنا بلاستيك بظن. هو مو سريع هيك الموج، كنت نزلت بالمي اخذت الاغراض على السريع ورجعت، بس عم يمشي بسرعة. طيب هيك بيجي. اوكي هلا صار فينا نعمر، صار معي 200 مثلا. طيب هيك مبدئيا رح يكون هون في صناديق. طبعا حكبر اكتر، بس هذا مبدئيا ما رح خلي يكون المقطع طويل. رح نصيد اخر سمكة. شوف شكلها بتطول. شكلها هي. شو السمكة هي؟ اه والله منيحة. طيب خلينا نرجع. هدول ما بدهم صقايع. طيب اكس ريموف، ما بدنا نعمل ريموف، خليه. طبعا الفيديو رح يكون هيك، رح احاول اجمع وراء الكواليس مشان ما نكون الفيديو تبعنا كله تجميع. رح احاول اجمع هيك بدون ما اصور يعني. نزل لكم الفيديو بعد ما اكون مجمع وهيك، ونشوف شو بدنا نساوي شو بدنا نبني. كمان رح اعتمد بهي اللعبة على نصايحكم، رح اعتمد على التصميم اللي انتم بدكم اياه. ورح نحاول نشتغل ان شاء الله سوا، نساوي تصميم حلو. ربي يسعدكم جميعا. هذا كل شيء للفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.